بسم الله الرحمن الرحيم وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. إننا نسمع لمثل هذا القرآن، هذا القارئ الشهير في العالم الآن نسمعه مهاجها، فلهذا المهم نلتمس من ضيفنا المبجل كان قدومه الميمون في رحاب رياض العلوم بأنوى من مصر أن يتلو القرآن الكريم بصوته الساحر، فليتفضل مشكورا. من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا. وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا. إن أكرمكم عند الله أتقاكم. الله ما شاء الله شيخ كرم، الله يفتح عليك. إن الله عليم خبير. الله يا اللهم زد فزد. الله سبحانك يا رب، الله أكبر.
إن الله عليم خبير. الله الله الله. قالت الأعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا ولما يدخل الإيمان في قلوبكم. أحسنتم يا شيخ. الله سبحانه يا رب. وإن تطيعوا الله ورسوله لا يلدكم من أعمالكم شيئا إن الله غفور رحيم. بارك الله. سبحان الله. حياك الله. الله يبارك في عمرك. الله الله. قالت الأعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا ولما يدخل الإيمان في قلوبكم. وإن تطيعوا الله ورسوله لا يلدكم من أعمالكم شيئا. وإن تطيعوا الله ورسوله لا يلدكم من أعمالكم شيئا إن الله غفور رحيم. الله أكبر يا شيخ رب. الله أكبر يا صاحب المقامات والنغمات. الله يبارك فيكم. الله يزيدكم ما شاء الله. إن الله غفور رحيم. الله. إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا. الله أحسنتم يا شيخ. ثم لم يرتابوا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل
الله. والله يعلم والله يعلم والله يعلم والله يعلم ما في السماوات وما في الأرض والله بكل شيء عليم. ما شاء الله شكرا، زينتم وأحسنتم، الله يجزيكم. إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا. ما شاء الله. ثم لم يرتابوا ثم لم يرتابوا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم. وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله أولئك هم الصادقون. قل أتعلمون الله بدينكم والله يعلم. الله أكبر، الله أكبر كبير. والله يعلم ما في السماوات وما في الأرض. الله الله. والله يعلم ما في السماوات وما في الأرض والله بكل شيء عليم. يمنون عليك أن أسلموا قل لا تمنوا علي إسلامكم بل الله يمن عليكم أن هداكم للإيمان. ما شاء الله شكرا. هذا المقام يستصعبها كثير من القراء ولا يتمكن منها إلا أمثاله. ما شاء الله، الله يبارك فيكم. الله يمن عليكم الله الله. الله يمن عليكم أن هداكم للإيمان.
شاء الله. الله الله. إن الله يعلم غيب السماوات والأرض. والله بصير بما تعملون. والله بصير بما تعملون. والله بصير بما تعملون. بسم الله الرحمن الرحيم. والقرآن المجيد. تكبير. الله أكبر. تكبير. الله الله. يمنون عليك أن أسلموا. قل لا تمنوا علي إسلامكم بل الله يمن عليكم. الله يمن عليكم أن هداكم للإيمان إن كنتم صادقين. ما شاء الله شيخ، ما أحسن هذه الإعادة. الله يمن عليكم. الله أكبر. ما شاء الله. الله يمن عليكم أن هداكم للإيمان إن كنتم صادقين. أحسنتم. الله الله. سبحانك يا رب. ما شاء الله. يا ملك المقامات ما شاء الله. ملك المقامات. نعم ما شاء الله. إن الله يعلم غيب السماوات والأرض. الله الله. والله بصير بما تعملون. الله الله. والله بصير بما تعملون. بسم الله الرحمن الرحيم. قاف والقرآن
أكبر. صرخ القلوب. إن الله يعلم غيب السماوات والأرض والله بصير بما تعملون بسم الله الرحمن الرحيم قاف والقرآن المجيد. ما شاء الله احسنت يا حبيبي. بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب. أإذا متنا وكنا ترابا أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد. قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ. بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج. أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم ما شاء الله. الله كيف بنيناها كيف بنيناها كيف بنيناها وزيناها. ما شاء الله. زينت واحسنت. وما لها من فروج والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي
كيف بنيناها وزيناها، وأنت نجم يتلألأ في سماع قراءة. ما شاء الله، الله أكبر. الله يبارك حسن صوتك يا حبيبي. أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف زينتم وأحسنتم يا شيخ. أحسن. كيف الله أكبر. ما شاء الله. أحسن. أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف يا محرك القلوب. وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج. الله. تبصرة ما شاء الله. تبصرة وذكرى
تفسر أنت قمر بين الكواكب وبدر في النجوم. ما شاء الله. الله أكبر. الله أكبر. ما شاء الله. الله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم. لإيلاف قريش إيلافهم. لإيلاف قريش إيلافهم. الله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم. الله ما شاء الله يا شيخ، جزاكم الله. الله يجزيك خيرا، الله يبارك فيكم. أنتم الله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم. سبحانك يا رب. رحلة الشتاء والصيف. ما شاء الله. فليعبدوا رب هذا البيت. رب هذا البيت الذي أطعمهم. رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. صدق الله العظيم. الفاتحة.